اسمع اسمع اسمع، قال لي راه دازو 4 قبل منا معكسين ولكن خونا سنا. واعر هادي. قال لي سنيتي، قال لي بداو تيضحكوا عليه بحال هذيك القضية ديال شي واحد تقول لك طلعت تشرب كاس اتاي هبط شكون اللي قالها لك، هي هادي. يا سيادنا اش اخباركم؟ هانيين، مرحبا بكم في فيديو جديد، في react جديدة كيف العادة. معكم عماد بو. قالت ما عليا ما بيا، طلع ليا واحد الفيديو سميتو مدونة الأسرة 2025. هاد ال plan هذا اللي هربوا ليا، قلت علاش لا ما نشاركوش مع خوتي. مرحبا بكم، مرحبا بالناس اللي يشوفوني اول مرة. ما نطولش عليكم، نشوفوا ال plan كي داير. والله سيدي زيتي عندي بالله والدرافة والزينة انا بغي نعيش، والله هادشي صافي ليا ما صافي. هاد الدخلة بان ليا خونا الناس جالسين، خونا صافي تيسني هداك الشيء، يعني مقاد ديال الامور. والله ماشي انا بغي نتزوج، انا ما يبقى. قال لي ما بغاش يتزوج هو كاع، قال لك بغا تبقى حدا. شو دابا الام كي كتطلع عليه، شو الاب كي كيطلعوا عليه، شو هو مسكين. plan هذا، plan هذا. قال لي ما بغيتش نتزوج، قال لي تبقى غير في الدار. شنو شنو واعر هادي. قال لي سنيتي، قال لي بداو تيضحكوا عليه بحال هذيك القضية ديال شي واحد تقول لك طلعت تشرب كاس اتاي هبط شكون اللي قالها لك، هي هادي. خونا ما فهم والو، والله ما فهم والو. المهم au départ باقي ما شرب لا كاس اتاي لا والو، دغيا ضربوا عليه. المهم شوفوا شنو كاين. هادشي راه طبق كوميدي، ولكن في نفس الوقت راه كاينين ميساجات، كاينين بلانات. شنو سنا سنيتي تيسولو واش تتاكد واش سنا. والله الا شنو عندك سموتها الحاج، قال لي والله الا سنا. شو خونا ما فهم والو خونا. يا وليدي سنيتي بكامل ارادتك، سنيتي بكامل ارادتك، ما هديتنا فيش لا ما جديتش ياك سنيتي. سنيتي لخاطرك. الحمد لله راه سنا بعدا، راه الحمد لله على كل حال. هذا هو الزواج اخوتي في 2025. المهم حنا باقي ما شفنا والو، دابا هي 5 دقائق، يعني دقيقة و 12 ثانية. ديال السيكان. وسيدي مبروك عليك. الحاج مبروك عليك، ودوز السر احمد منه. قال لي مبروك عليك ما طيدو، قال لي ماشي انت راه الحاج الصعيب. ديك ديما ولا في الاحلام. معكسين ما بغاوش يسينيو ولا النيابة. اسمع اسمع اسمع، قال لي راه دازو 4 قبل منا معكسين ولكن خونا سنا. هذا هو الدمدوبه على حسب الفكرة اللي غادي نبيع. ردو هاد اللعيبة هادي، ردوها. سني وسيدي مبروك ماشي انت يا الحاج. ودوز السر احمد منه. معكسين ما بغاوش يسينيو ولا النيابة. بالضربه ساهل خونا. قال لي البنية اللي عندك كتصيد لها هوته، يعني خونا هوته بكامونه يا بركة الله. ايه عميتي عميتي عمتها كتصوني. رشيدة وشنا والله وشنا ودريويش والله. تا هو راه خونا ما فهم والو، قال لي راه سنا، والله الا سنا. خونا ما فهم والو، خونا والله الا ما فهم والو. وهي صراحة الله راه هاد ال plan هذا راه ولا تيخوف. سير حنا بلا ما نخرجوا على الموضوع، بقاو في هاد الموضوع ديال الكوميديا ونشوفوا هاد ال plan كي داير، بلا ما نعطيفوا شي حاجة من عندنا نوليو. قال لي شي حاجة ما كايناش. اللهم سير اخويا خلينا في الكوميديا وفي التحراش وهكايا. بنتك ان شاء الله تتي وي وصافي تدوزي تدوزي وجي ما سيدي هاكا. سيريتي ما سولتي ما درتي. خونا ما باقي حتى الساعة باقي ما فاهم والو، ما عرف حتى شي حاجة مسكين، غير ساني جاينا هو على النية وكتحس براسك اخويا انت غادي تتزوج بحال غادي يدخل لجهنم، هو راه مسكين باغي انا ويا الحلال. المحامي. مسيو سمير. محامي ميسيو سامي. ويناتي. ويلي هذا يلا سنا معاه العقد ولا تيعيط للمحامي، ما نسمعو شنو غايقول المحامي. الو استاذ سمير وراسنا. وراه سنا. والله الا سنا. خونا باقي ما فاهم والو. شحال جاتني فيها؟ تواصلوا مع 30% غاشي. هضر مع المحامي قال لي راسنا، قال لي واش شحال جاتني فيها، قال لي ما وصل معاك حتى 30% غير اجي. يلا هضر مع دابا العفيرات الصحاح، العفيرات كتحس بيه ضرب l'affaire ماشي غير يجوج بنته. ايوا ولا كلشي ساهل ميسر. انا باقي ما فاهم والو. يلا دوز دوز. انت راه واخا تكون انت ماشي بنادم، واخا تكون ما نعرف شنو، انت راه ضحية موجده راسها. قولي لي هذاك ال notaire سميتو؟ تهاني. تهاني. برافو تهاني. حتى ال notaire تا هو. ماشي تهاني واش انا المحامي دخل معاه في داكشي الكفاله وديك الروينه باقي ما سناش، دابا ال notaire يدخل معاه في داكشي الدار، عندك شي وات عندك شي لعيبة، هادشي باقي ما باقي هو بان لي انا ما سولوش حتى فاش خدام ولا شنو تدير ولا شنو هادي ولا فين عايش. هادشي سني بعدا وعاد نشوفو نتيستيو نعيطو لعباد الله ونقادو البلانات ديالنا، ديك الساعة عاد نشوفوك شنو كاين. عاد سنا دابا تقول لي واش مأكد؟ وشوف وديرو دوز راه كاين ما يتقسم كاين. باش يسالي معايا بهذاك المصطلح ديال ظريف، راه ظريف، ويقول لي الدجاجة بكامون، الدجاجة بكامون، راه ماشي ظريف. من تورث كاين ما يتكتب كاين هاي كلشي. زيد يزيد كاين كلشي ديال الله. والله ترى واحد الحاجة اللي هربات ليا انا اللي دابا باقي ما فاهماش هي هاد خونا هذا باقي حد الان ما فاهم والو هكا، ولكن بيني وبينكم راه تقن الدور، راه تبارك الله عليه. كتشوف فيه نيت جاية مع هذيك القضية ديال راه نيت ما فاهم والو، لا فيشور ديالو ما فاهم والو، وجهو ما فاهم والو. مرحبا بك. ويلي دابا عندي نسولك على الخدمة، خدام ياك؟ دابا هو تا طرطق الافيرات ديالو وضمن هذاك الشيء مع عباد الله، مع ال notaire، مع المحامي، وعاد غيسولو دابا يدخل مع الواقع. يلا زيدك مع هاد ال plan. خدام. شحال كنت؟ شحال كتشد؟ 15000. 15000 درهم. ها وتا هادي مليون ونص. فيها شي 7000 درهم. 7000 درهم من 15000 درهم. يا لا يا رب لي هاد المبلغ هذا زايد فيه بزاف، يعني راه قول 50% او قول 45% غتمشي لك صافي من الخلصة ديالك، كتبقى لك 160,000 ريال مشات منها 7000 درهم. سير مخيرة. مخيرة كاع. اجي واحد اللقطة البنت دارت لي كيف هو، قالت لي دوز حيد زعما هانيه ماشي شي حاجة وكاين دوز هانيه. يا الشيخ نعاودها والله تنعاودها. هانيه فهمتوني؟ الحاجة عجباتو 7000 درهم والله الا الموت انا وتادي تخدم عليها ما عرفت شنو ما تشداش. شكون ديالك؟ سكودا 2024 ديالك. والله هاتي ايسيي على ال salaire و carte grise والحديده. قال لي تا هو موديل 2014 هو داخل معاه عليها، ما سولوش واش كتصلي واش تتهلا في الوالدين ولا شي لعيبة بحال هكا، واش انت انسان بخير، والو غير ال money ال money. كيشري ما خدامش. وداير هذيك l'application اللي كيوصلوا بها الناس. ويلي هذا السنة مشات ليه الطوموبيله دغيا خدا les contacts، قال لي انا طير خوها، سير على الله. والله حتى هاد الفكاهة هادي واعره، والله الا عجبتني حتى الفكره، فكرة ناضيه بزاف، وحتى الطريقة باش يقدموا بها. راه هاد الفيديو دابا لي راه داير trend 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 trend. راه المهم بالنسبة للناس اللي ما شافوش، راه نخلي لكم ال lien ديالو في اول commentaire. خاصها طويبي ها يا جماعة الله عطاها المنيب. عطاها المنيب. لا قدر الله ما يمشيش يدير بحال هاد. السي كان صداع فيها اخونا، الله الا ضاع فيها، مشات ضاع. يا تبارك الله. يا تبارك الله. كتصيف واحد الدار في الشارع. قال لي كتصيف في واحد الدار في الشمال. بلاتي بلاتي، قبل رجعت هاد القضية ديال تصيف في واحد الدار في الشمال، شفت الاخ هنايا داخل والبراد ما معمرين الكيسان، هاد اللعيبة هنا ما فيها حلوة ما كاين والو. خونا جالس مصدوم. ترى العفو العفو، رجعوا بعد هاد القضية ديال فين كتصيف. قلت لي كتصيف واحد الدار في الشمال، مارتيل ولا طنجة؟ مارتيل ولا طنجة؟ كنا بغينا مارتيل. لا صاحبي، قالك تاخدها في مارتيل صاحبي، ما عندك ما دير بطنجة. اسمح، كاك تاخدها بمارتيل صاحبي، ما عندك ما دير في طنجة صاحبي. وريني الدار ديال طنجة نبيعو. غيبيعوها غيبيعوها وغيشرو الدار في مارتيل. يا سير على الله سير، ماشي مشكل. دابا انت راه تعطي دخلوا معاكم في البلاصة، سير. صح. مهدي صاحبي. الو واش سنيتي؟ سنيت. ولقى. هذا شي صاحبو تا هو يا معيط ليه، قال لي سنيتي، قال لي ها هو لقى. وخونا باقي يلاه سنا دابا، باقي ما دار والو، باقي ما المهم شوف دخلوا معاه الحديده مشات، غير رجع في طاكسي روينه وصافي. والغريب في الامر خونا باقي ما فاهم والو، هذا هو الغريب في الامر. مسكين هو اللي عارف. هو اللي عارف. بابا بابا. كلشي على بابا، كلشي على بابا. الو سنيتي؟ راه سنيت. سنيتي، راه سنيت وانت bloqué، قطع عليه في وجهه، وانت راه التحريش هادي. وخونا داب، والغريب في الامر خونا باقي ما فاهم والو. سير. تنغمس فيك والو. تنغمس فيك والو، راه قلت لكم خونا راه ما فاهم والو، والله ما فاهم شي لعيب. خونا تيغمس فيه تقول لي لا، والو. خونا معيط على العدور ضرب مع affaire، معيط على ال notaire ضرب مع affaire، معيط على المحامي ضرب affaire، الطوموبيله مشات وخونا باقي ما فاهم والو. الولفه. الولفه. هي ديك 8:30 قول لي يلاه توصل، راه الطوبيسات كيساليو هادشي. هي هادي، امشي على رجلي. نمشي واه يلاه. الولفه راه يلاه يلاه تركب، يلاه يلاه الطوموبيله مشات. وغندي معايا مرتي. انت غير سميتي ومشيتي. ان شاء الله دابا تشوف مراتي. ها هو مشي فين؟ المحكمة ان شاء الله. دار ال affaire الرابع هادي في المحكمة. يلا. انا شوف، انا غنوصلك نوصلك. غنوصلك الموضوع. سي سي سي. هادي هي ديك القضية ديال ال affaire ات. دابا الحاج بان ليا دير داك المحامي العدول ال notaire ضاربين affaire ات، تيجي تيسني مع بنادم، سير اخويا نتلاقاو في المحكمة. علاش هاد انا خوتي راه سالا ال plan، سالا ال plan صراحة الله راه تقريبا خوتي راه سالا ال plan. يعني فكرة جاتني زويونه حتى طريقة التقديم ديالها بسيطة والو، وخونا اللي جاني في شكل حتى هو ما فاهم والو. ما بقى ليا ما نقول لكم خوتي، نتمنى تكونوا استمتعتوا كما استمتعت انا معكم. كنقول لكم كان معكم عماد بوك، نتلاقاو بلانات جداد، كنقول لكم peace.